عم بمسك شعراتي وبلشوا ينزل كومات كومات. اجى الحلق لعندي على البيت، قعدنا بالمطبخ على الكرسي، وحطيت لي مراية قدامي. so جاب المكنة مدري شو شو are you ready؟ قلت له ايه اكيد. بلش 3 4 دقايق 5 دقايق خلصت القصة. مرقت ايدي على راسي وكان كتير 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 ماليس. so حطيت المراية قدامي، طلعت هيك قلت wow ما معقول شو حلوة.